طلعنا على السطح النهارده اليوم الثاني بعد ما شلنا كتاكيت الفيتنام الصغيره. كان في بيض بيكسر امبارح ما شاء الله. يبدو ان البيض فعلا فرخ وطلع كتاكيت جميله زي ما انتم شايفين. طبعا مش عارف عددهم كام. انتوا عارفين ان الام الفيتنامي والهندي بالذات ام حنونه جدا وبتدافع بشراسه عن صغارها. انا كنت حاولت اشوف العدد كام نقرتني، فانا هعمل محاوله تانية معاكم النهارده وربنا يستر عشان ما تجرحش. ايوه ما شاء الله. ولسه في كتكوت كمان طالع اهوت من البيضه، يبقى نحسبها كده تمام. ربنا يسهل الحال يا رب، وتبقى نسبه الفأس المره دي كبيره.